السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. بزاف ديال الناس كيسولوني على ماجيك والطريقة ديال الخدمة ديال ماجيك. الاخوان، اليوم غادي نوريكم الطريقة ديال ال branchement ديال ماجيك. اللي كنحتاجو الاخوان هو ال profil. هذا ما فيهش ال profondeur، كاين اللي ما كيبغيش ال profondeur في ال profil، وهذا فيه ال profondeur الاخوان. وبالنسبة لل LED اللي خدام به، انا خدام ب 3000، يعني صفر، حيت صفر كيعطي واحد ال charme زوين. بالنسبة للماجيك اللي كيكون عنده واحد télécommande، بزاف des options فيها الاخوان، يعني كتورك على ال télécommande كيتحرك كما كتشوفوا. وحتى بالنسبة الا بغيتي تشعلو direct راه كتشعلو direct، بغيتي تنقص في l'éclairage ولا تزيد راه كتزيد، كلشي من هنايا الاخوان. وبالنسبة للطريقة ديال ال branchement، عندنا l'alimentation اللي كيدخل 220 وكيخرج ال 24 DC الاخوان، اللي كنبرونشيو فيه جوج ديال les fils اللي كنتلاقاوهم جايين مع هذا ال récepteur هذا ديال ماجيك الاخوان. وبالنسبة للطريقة كيفاش كيتحرك هذا ال LED هذا، كما كتشوفوا بزاف des options الاخوان. صراحة شوفوا تبارك الله، غنبين لكم من هنايا باش تشوفوا مزيان كيفاش.